ولكن ألم يهمك دمار بلادك؟ أنتم الذين تدمرون بلدي. ماذا تفعل لو أن أحدا احتل أرضك؟ هل خطر لك أبدا كيف كانت هجماتكم تبدو لنا؟ كمين، قتل في الليل وخداع في النهار وتهديد للمزارعين. يزرعون أرضنا. ليبيا ليست بلدكم ولا حق لكم فيها. ولا في مرعى بقرة. لا حق لكم مطلقا. لإيطاليا الحق هنا كأي دولة أخرى. إنجلترا لها الحق في مصر، وفرنسا في تونس والجزائر، وإسبانيا في المغرب. وليس لهم حق تاريخي، لنا حق هنا يعود إلى مئات السنين. ولكن ألم يهمك دمار بلادك؟ أنتم الذين تدمرون بلدي. ماذا تفعل لو أن أحدا احتل أرضك؟ هل خطر لك أبدا كيف كانت هجماتكم تبدو لنا؟ كمين، قتل في الليل وخداع في النهار وتهديد للمزارعين. يزرعون أرضنا. ليبيا ليست بلدكم ولا حق لكم فيها. ولا في مرعى بقرة. لا حق لكم مطلقا. لإيطاليا الحق هنا كأي دولة أخرى. إنجلترا لها الحق في مصر، وفرنسا في تونس والجزائر، وإسبانيا في المغرب. وليس لهم حق تاريخي، لنا حق هنا يعود إلى مئات السنين.